لك انت مكبره الموضوع اكثر من اللازم. خلص اذا ما بدك اياه ردي له الخاتم وخلصي من هالقصة بقى. لك ما عم يفهم، ما عم يفهم. لكل ما باخذ موقف منه وبعصب عليه بياخده بكل برود وبيضحك. لك ما بيصدقني، رح يجلطني يا لينا. لكن المهم انه انت تحسمي موقفك منه منيح. نادر بحبك وانت اخترتيه بملء ارادتك، مشان هيك فكري منيح ولا تتسرعي مشان ما تندمي بعدين. خيتو انا من هلا عم اقول لك انا مالي ندمانه، بس انا فكرت كثير واخذت قراري وبدي منك تساعديني. بدي اوصل له موقفي بيني وبينه، يعني ما بدي احرجه. طيب رح فكر لك بشي طريقة، بس انت ارتاحي وحطي اجريكي وايديكي بمي باردة. ايدي بزنارك يا لينا، رح طق. اهلا وسهلا بالاحباب، زارونا والملقى طاب، زغرط يا قلبي ويلا ومستقبل هنا على الباب. وهوب هوب شيناناي شيناناي ناي شيناناي يا ورم شيناناي ناي، هوب هوب شيناناي شيناناي ناي شيناناي يا ورم شيناناي ناي. أهلا وسهلا بالأحباب، زارونا والملقى طاب، زغرط يا قلبي ويلا ومستقبل هنا على الباب. هوب هوب شيناناي شيناناي ناي شيناناي يا ورم شيناناي ناي. الو مرحبا حماتي، شلونك؟ بألف خير الحمد لله. نادر، أنا نادر، أعطيني سهير من عندك. لحظة لنادي لك إياها، خليك على الخط. ماما سهير، ماما سهير، ماما سهير، ماما سهير، قومي حبيبتي، صباح الخير. صباح الخير. خطيبك على التليفون بده يحكي معك. إن شاء الله قلتي له إنه أنا هون؟ إيه طبعا قلت له هون، شو بدي أقول له لكان؟ طفشي طفشي طفشي. يا امي شلون بدي طفشه؟ هلا قلت له انك هون، شلون بدك يعني اقول له ما له هون؟ قولي له لساتها نايمة ونومها جحاشي وما بتفيق، وبس تفيق بتحاكيك. ما بيصير يا امي، ما بيصير، يخرب بيتك، يخرب بيتك، شو بتحطيني بمواقف مالي فيها؟ شو بدي اقول له لهذا ابو كوسايه؟ شو هو؟ هومي. لا لا حماتي خلص اتركيها نايمة، معلش معلش، نوم الحبايب للضحاوي. رح استناها على الخط لحتى تفيق، حتى لو نامت لها شي 5-6 ساعات. ناطر انا، ناطر. 5 صبايا حد العين، وحدة منهن محبوبي. راحوا 3 بقيوا 2، ووحدة منهن محبوبي. أنا ناطر، ها ناطر أنا. لك معقولة ماما؟ لك له ساعة ونص فاتح الخط، لك العمى شو غليظ. ماما مو عيب تحكي عن خطيبك هيك، عيب عيب، مجنونة انتي، روحي ردي عليه. 1000 صبايا حد العين ولسه نايم محبوبي. 1001 حد العين ولسه ما فاق محبوبي. الو محبوبي، صح النوم لك يا صباح النور، يا صباح الورد، يا صباح الشوكو برينز. شلون شلون؟ متضايقة مني؟ بحياته لله مو طايقتيني؟ مو معقول، لك مو معقول شو بتحبي المزح، يحرق حريشك شو مهضومة. يحرق حريشك، مو معقول مو معقول شو مهضومة، طفشت التليفون بوجهي. يا ماما رح يطقني، لك بدي اخلص منه وماني عرفانه كيف. يا ماما مو عيب تحكي عليه هيك؟ مو انت اللي اخترتيه؟ بعدين شبو نادر؟ شاب ظريف وحباب وبيحبك، يعني مشكلته كلها لانه انفه قد الكوسايه. غلطة غلطة وندمان عليها، يعني ما بصير الواحد يغلط. المشكلة انه هو ما عم يغلط معي حتى اخذ منه موقف. ماما ساعديني، المشكلة ماني طايقته ماني طايقته. ها هي حضرته. الو الينا، كيفك؟ ايه في شي مهم طبعا. وكيف؟ طيب okay جاي لعندك طيران. okay يلا bye. Hi. لا آسفة كثير إنه تأخرت، بس كان في عجقة كثير برا. تأخرتي ومش الحال، بعرفك سيمو رفيقي وكثير عزيز علي. أهلين. شو القصة؟ ما قلتي لي إنه لازم نحكي ضروري مشان هذاك الموضوع؟ لكن ليش بدي أعرفك على سيمو؟ اسمعيني منيح، تعملي مثل ما بقلك بالضبط. سيمو رح ينفذ كل شيء رح نطلبه منه. شكرا. ولك يا أهلين، تأخرتي علي ساعة وثلاث أرباع، بس مو مشكلة، أنا والعزب وهواك عايشين لبعضينا. احترم حالك ولا تتغزل بمشروع خطيبتي، ها؟ أحسن ما أغير لك هالواجهة تبعك. احترم نفسك. نادر، أنا جاي أقول لك إنه خلص علاقتنا انتهت من هاي اللحظة، وهذا خاتمك. الله عليك، شو بتحبي تصيري غيرة خطيبك. لك تضرب شو حمش، قلت لك احترم حالك أحسن لك. حبيبتي منين جايبتي؟ قديش أجارة بالساعة هاد؟ ما بسمح لك، هذا خطيبي وبدنا نتجوز بعد أسبوع. ولك دخيله ودخيل اللي من جيله، أنا صار لي زمان، صار لي زمان ناطر اسمع منك هالكلمة، رح نتجوز بعد أسبوع. ولك إيه إيه يا عمري، رح نتجوز بعد أسبوع. لك يقطع عمرك ما أغلظك. لك أنت ما بتفهم، عم قلك رح نتجوز أنا وياه بعد أسبوع يا طبل. عن إذنك. طولي بالك حبيبتي، خليني أسفقه كف علمه التهذيب لهاد. لا لا حبيبي، شو بدك فيه؟ ما تلوت إيديك فيه. إيه أنا اللي رح لوت إيدي فيك، أنت لا تلوتن. شلوني معك بهالمزحة حلوة، لا تقلي لا. يا بنتي انت قلتي لي وامك شرحت لي، بس انا بدي افهم منك، هذا هو رايك النهائي؟ ايه بابا ايه. طيب يا بنتي ولا يهمك، انا بلاقي حل. ايه الله يخليك حلها بقى، دق خلقي منه لزقه. معقولة ما غار من سيمو؟ لك بلا سيمو بلا كيمو، لك يخرب بيته جنني، يعني كل شيء عملناه ما زبط. طيب وشو ناوي تعملي هلا؟ ما بعرف، أنا رح حل الموضوع بشكل رسمي، يعني خبرت بابا هو بخبره، لا ما كان يفهم لحاله. لك سهير طلعي مين إجا، أكيد لازم تتذكريه. مين هاد؟ باينته جقل كتير وأمور، منين بتعرفيه؟ مو معقول ما تذكرتيه؟ لك هذا فادي، كان رفيقنا سنة أولى جامعة، بعدين سافر على فرنسا، كان حاطط عينه عليكي. لك ما تذكرتيه ولك تشمي؟ Hi ça va؟ Ça va؟ Hi demoiselle. أهلين أهلين. Ça va؟ Ça va، أنا ça va كثير ça va. سهير أنا مشغولة كثير، مضطرة أمشي، يلا bye. Okay bye bye. تفضل. عفوا pardon. سهير بعدك مثل القمر. ولسه فيني نفس العادة، كل ما شفتك بحس قلبي رح يوقع من صدري. زمان والله زمان يا سهير، قلبي استحلى من زمان، انت الأحلى. الله عليك يا عمي، الله عليك، مصر مصر تضلك عم تمزح معي. بس وحياتك ها مزحك انت وسهير على قلبي احلى من العسل والله. ولك يا ابني فهم بقى، فهم. صار لك سنتين متنح وما عم تفهم. سهير تركتك بقى، افهم ودور على مستقبلك، عم تفهم؟ على العموم انا لازم اقول لك سهير راح تتجوز. يا حريش هلا عمي شو مسوحي. إن شاء الله ألف مبروك يا بنتي. بخ بخ، تفاجأتي ما؟ ما؟ عامل لك عملية تجميل وشائل أنفي ومقصره شي 10 سنتي، بلاقيكي مازحة معي هالمزحة السخيفة؟ هلا بذمتك بذمتك، لو ما كان عقلي كبير وكنت متحرر، ما كنت أخذت على خاطري واعتبرت الموضوع جد؟ بس عادي معلش امزحي، لك يلعن قطاطك شو مزوحة انت وعمي وحماتي. لك إيه ألف مبروك إن شاء الله. بس بالذمة قديش مستأجرتي لهالعريس؟ مكلفك كتير؟ يلا وهي أحلى زلغوطة وهمية كمان. عن إذنكم امزحوا لتشبعوا. لطيف شو جبلي. الحمد لله يا بنتي، الحمد لله.